السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزبناء ديالنا الكرام، الناس اللي سولونا على الايفون في ال haut de gamme، جبنا لكم الاخوان شي حاجة ديال الايفون في ال haut de gamme. Donc عندنا الاخوان هاد جوج ديال الحبات 13 Pro Max 128 جيجا، كلشي متيستي، كلشي ب la garantie ديالو 100% الاخوان، ما كاين لا حلان لا تبدل لا حتى شي حاجة ولله الحمد. كاين جوج قطع ديال 13 Pro Max 128 جيجا، كاين 87 في ال batterie وكاين 85 في ال batterie، الثمن 6800 درهم. وعندنا كذلك الاخوان ال 14 Pro Max، تبارك الله ما شاء الله، سلعه ما شاء الله نقية بزاف، يلاه جات الاخوان. كاين هاد ال couleur هذه المطلوبة القليلة، هذا 97%، 14 Pro Max 128 جيجا 97% كيبقى ب 8300 درهم. وكاين كذلك هاد جوج ديال les 14 Pro Max، هذا 88% وهذا 90% كيبقاو بالثمن ديال 8000 درهم. اللي بغى الاخوان يتواصل معنا، حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة مقابل مع المسجد الكبير ديال محمد السادس. تواصلوا معنا عبر الاتصال الهاتفي او عن طريق الواتساب. السلام عليكم.